من ورا 9/11 من ورا كل هذا التفكير اللي كان انه مش لانه بدي اعمل جولري تلبس حرفي بالعربي. The soul is there, the culture, the origin is there. في خوف للمستقبل انه بطل تحكي عربي. البراند تبعيتي كانت اوريدي كتير ناس عم بيقلدوها. يعني هاي تفاجأت فيها صراحة. Some influencers ما عم يفرجوا شيء. Literally they're not bringing anything to the table. أخذت الأمي أووردز، Arab Women Awards، وصلت على محل كتير ناس بيتمنوا يوصلوا له، يمكن بعد ما وصلوا له. We're rolling. نادين أنسو. هاي أول شيء. Thank you for coming to my podcast. Thank you حبيب قلبي. أنا I'm so happy to be here. Thank you. نحن اشتغلنا مع بعض هيك فترة، كان عملت لك بورتريه كان من أحلى البورتريات. نعم. لأنه أنت شخصية حلوة وكانت حسيت أنه أنا I have to take the image in a way that portray the design and structure and the personality. لأنه you had a lot of jewelry in your hands. And you did very well, I have to say. Thank you so much. عملتها black and white. وبعدها عندي على البروفايل، بحبها كتير الصورة هيدي. بس كمان لفت لي نظري انه انت you do photography، يعني هاي تفاجأت فيها صراحة. هيدي صار لي فترة، يعني هلا recently ما عملت كتير شغل، بس ايه انا بلشت as an artist photographer قبل ما بلشت جولري، ومن هونيك تطورت لانه اعمل براند اسمه بالعربي. من ورا 9/11 من ورا كل هذا التفكير اللي كان انه ما لازم نسمي او اولادنا اسامي عربيه، وقت صار هيدا الشيء كله صار يخاف من هويته العربيه، كله بعد عن هيدا الموضوع. وحسيت انا بهالوقت انه لا، هيدا الشيء لازم اكتر انا شجعه. ولقيت حالي عم بعمل جولري، مش لانه بدي اعمل جولري، عملت خاتم حرف النون. كان اول واحد بعمله تلبس حرفي بالعربي. وشوي عشوي حدا قال لي تعملي لي خاتمي حرف الراء والى اخره. قلت اوكي حاعمل هيدول الاشياء وحكون اول وحده عم بعمل هيدا الشيء. بس كان كله كرمال اذا بدك هيدا المسكونسبشن اوف مين نحن كعرب وشو بنمثل، تقاليدنا، العراقه العربيه اللي عنا اياها، اللغه، كله بقى. حسيت كان كله هيدا بهالوقت كتير كان حساس لإلي الموضوع، وقلت لازم أفسر هيدا الشيء بطريقة مختلفة، وهيك بلشت البراند. بعدين لقيت حالي عم بعمل قطع أكتر وأكتر، قلت لا هيدا عم بيصير ما بقى statement وما بقى قصة أنه بس culture، ولقيت حالي عم بشتغل. قلت لا، لكن لازم يكون في براند، وكان اسمها بالعربي. قلت شو أهون من هيك، يعني إذا عم بشتغل بالعربي ليه بدي روح لبعيد؟ أنه القريب والمفهوم أو البسيط هو دايما أضبط شيء، وسميتها بالعربي. وحطيت المعنى directly actually this is إن هذه المسج أصلا اللي أنت كنت بدك توصليها. مزبوط. حطيت حالي ببوكس kind of، بس إنه ماشي الحال 16-17 سنة down the road بعدني عم بشتغل براند بالعربي. بالعكس أنا شفت الديزاينات they evolved so well. يعني مزبوط. تخيلت إنه كنت عم بشوف إنه تخيلت مثل ما قلتي عم تقولي ممكن يكون واحد ببوكس، بس لا they evolve. والكونسبت حتى أي كونسبت نحن مثلا بنشوف شركات بيكونوا مثل ديور مثلا بيكون اخذ الكونسبت من مثلا شبك معين كان عنده على الكرسي بعصر معين، وبتلاقي مش بالكونسبت صار على الباجز وضله موجود. سو الكور از مهم يكون في اسنس، بيكون في سورس للمسج، بعدين it will evolve everywhere. مزبوط. المهم الدي ان اي دايما تبعك يكون قوي وتكون محافظ عليه تضل خطك مزبوط. اوكي بتظهر شوي بتروح بتجي يكون في مثل ما قلت مش بس evolution، نيونس، تجديد، شيء شوي غير عن العادي، بس الاساس دايما لازم يكون هو الاساس. وهاي الايدنتيتي كتير مهمة. واجمالا نحن منجرب بنغلط مرات، بتصير معنا انه لما بدنا نعمل انترناشنال براند او بكون عندنا طموح يكون انترناشنال، فبنطلع منقلد نوعا ما او بنشوف براندات انترناشنال بنجرب to get inspired with، بس we're missing البارت اللي ممكن يكون عندنا اياه. الفكرة انت طلعت معك عم تقولي لي من 9/11 او كان رفض العالم تنقول للكالتشر العربي او
إيه صار في خوف. بارتباطه إيه صار في خوف من خوف معين إيه إنه في عندي أصحاب بطلوا بدهم يسموا أولادهم أسامي عربية، إنه يعني وقت بتشوف حدا عم بيعمل هالشي بتصير بتحس في خوف للمستقبل إنه تبطل تحكي عربي، تبطل تسمي ولادك أسامي عربية، تزيح عن لغتك، عن ثقافتك، عن كل هيدا الشيء. بمحل معين في أنا كان عندي خوف لأنه أنا جاي من بيت وين هيدا الشيء كان كتير مهم، الهوية العربية، إنه أنت تكون فخور بهيدا الشيء. بقى حسيت إنه عم بيتاخد كل هيدا الشيء منا، قلت لا لازم أعمل شيء. حسيتي بالمسؤولية حسيت بالمسؤولية. بس ما كان هدفك انه تعملي براند بالبداية؟ لا ابدا ابدا، كنت مثل ما قلت لك عم اشتغل فوتوغرافي، والاول بادي اوف ورك اشتغلته كان اسمه مين انا، كان بيحكي عن الهوية العربية، مين نحن كعرب. صورت كتير اشخاص اراوند دبي من different nationalities، يعني من هويات مختلفة، فلسطينية، اماراتية، لبنانية، سعودية، وكل واحد حملته ورقة كنت مكتوب عليها مسج بالعربي. واحد مثلا مستقبلي عربي، حدا تاني شاب سعودي شكلي عربي، هو شكله أشقر وعيونه زرق وهو سعودي. بس انه هيدا تيقلك انه دون جادج، يعني ما تشوف انه شو شكله الواحد بتقوم تقرر تحطه بخانة معينة. exactly. من هونيك من هيدي الفوتوغرافي اكزيبيشن لقيت حالي انه لا لازم اعمل اكتر من هيك، لازم خبر قصتي بغير طريقة، مش بس بالفوتوغرافي، لأنه الفوتوغرافي مثل ما بتعرف خصوصا إذا عم تشتغلها أنت كفن، مش مين ما كان حيجي يشتري الصورة يدفع حقها X amount of money ويعلقها عنده. يعني بدك شيء متداول بطريقة أسرع إذا بدك، أو accessible أكتر للwider audience، ولقيت حالي عم بعمل جو. هو فيزيكال أكتر يمكن، لأنه كمان الفوتوغرافي تحول شوي ديجيتال، وصار كميته كبيرة كمان، إنه كمية الانفورميشن اللي عم ناخدها كتير it's so much it's overwhelming. أنا بعرف أنا عملت exhibition كمان بال2012، بعرف إذا بعيده هلأ يمكن ما بجيب الحضور اللي جبته بوقتها، بس كانوا people are more interested إنه يشوفوا الصور معلقة أو physically يقدروا او في images يمكن بعدها ما مرقت براسهم كتير. ايه هلا مع الديجيتال مثل ما قلت مين ما كان في معه كاميرا بيصور وبياخد صور حلوه مع بالضبط، وكرييتيف ان سو ماني ويز. بس وانت بدك تعمل هيدا الشيء على شكل فني بده يكون عندك شوي دبث اكتر، يعني الموضوع تبعك يكون ديبر، يعني شاغله ومفكره اكتر، مش انه اخذت صوره وقررت تعمل له قصه. يعني لازم يكون عندك قصة وتعمل له صورة، أو أتليست أنا هيك بشتغل. طيب بس كمان هيدا الشيء بخليني أفكر إنه بكل براند، أو يعني كان قبل ما كنا نشوف إذا كنا على صعيد فوتوغرافي أو على صعيد حتى البراندز أو الفاشن، كان إذا بدنا نشوف فاشن يا ما نفتح مجلة يا ما نروح على الستور أو بدنا نحضر تي في لنشوف. هلأ إنه قادرين نشوف باي سكندز لور اوف ترندز. قد ايه هذا الشيء كمان بيخلي الكومبيتيشن من ناحيه انه somebody to create، اذا كانت جولري او اذا كانت بتلاقي مثلا في ميك اب لاين او اشخاص حابين يعملوا شيء جديد، وفي صار في millions of ideas وكومبيتيشن. من هالناحيه قد ايه صعبه انه واحد يطلع بشيء جديد. و my second question قديش قد اللي العالم بعد بيعجبها انه بطل يعجبها حتى انه لانه كمية الديزاينات صارت مزبوط everywhere. اول بارت من السؤال، صار في كتير من كل شيء. انت اليوم بدك تكون قوي كفاية، وقت بقول قوي يعني عندك طريقتين، يعني بيكون عندك مصاري كتير تقدر تحطها على الماركتينج تبعك بشكل جنوني، دغري تقدر تطلع مثل عم تقول، خصوصا البيوتي وحتى الجولري ليتلي ان ذا لاست فينا نقول 5-6 سنين، يعني ما في حدا ما عمل جولري. الدي ان اي تبعك بده يكون قوي، الكرياتيفيتي تبعيتك if you are a creative person ما فيك توقف محل وتقول انه خلص ما فيني اعمل شيء. كرياتيف بضل كرياتيف، بضلك عم تعطي من حالك، وعم تعطي على هالبراند، وعم تعطي
بتصاميمك اللي actually غير براندز ما عندهم إياها. يعني يمكن بيجيبوا ديزاينر بس إنه بين الفكر والديزاين a lot of things will dilute. So بعتقد إذا بدك تبين definitely لازم يكون DNA تبعك كتير قوي، وإذا في عندك مصاري بيكون أحسن كتير. ايه اكيد. انا مش يعني honestly هاي المشكله موجوده، بس ما بتطبق عليكي لانه فتي بالدي ان اي كتير قوي اللي فتي فيه، وهيدا شغله it should inspire a lot of creator انه don't go far away. يعني you can find what you're looking for او الدي ان اي حواليكم، من ضيعتكم، من بلدكم، من البيئة اللي انتوا عايشين فيها، من الكالتشر تبعكم. it's there. بس مرات ما بنشوفها. نحن بس نسافر لبرا بنشوف نظرة مثلا اي زيارة لبلد بنشوفه بشي بعين جديدة، فبنكون عايشين بمحل ما بنعرف قيمته. حتى قيمته بتكون يعني انا مثلا بلفت لي نظري دولتشي اند جابانا، انه قد ايه فرجة الكالتشر تبع الايطاليان كالتشر بالسوق، الخضره وحط الفلاورز والمره الختياره يعني هي امبريست مشي الاشياء العاديه اللي نحن بنلاقيها. اوكي طب ما انا عندي اياها نفسها هاي، بس ما قدرت اعمل منها براند. في جمال وفي مثل بيقولوا ذوق لهيدول القصص. سو بدك you have to elevate yourself. اذا انت ما بتعرف تعملهم بتجيب حدا يعمل لك اياهم. بالعربي أنا I have a sense of I'm very sensitive to a lot of things. يعني في عندي حساسية معينة لكل شيء حلو، لكل شيء يعني عيني بتشوف هيدول القصص. probably أنت كمان لأنك photographer بنشوف القصص بطريقة كتير مختلفة. so هيدا كتير ساعدني كيف أعمل البراند، مش بس التصميم بس كمان كيف أخد الصور، شو حنحط على الانستغرام، كيف الباكجينج تبعنا، كل هيدول الشغلات. يعني بنجرب نخليهم سيمبل بس بذات الوقت في سبستنس فيهم، ان كان التصميم ولا ان كان كيف مثلا ناخد الصور، كيف we present ourselves، وين كنا وين صرنا، ان كان بالتصميم ولا وين مثلا نعمل شوز. يعني كل هيدول اخذوا وقت بس الجيرني كانت لذيذة. يعني ما في ستريس. بلشتي بال 2006 تقريبا 17 سنة. واو it's a long journey. وعرفت انه فترة من قبل نقلتي على الدي 3 واعتبرت الدي 3 it's a hub, it's a place for fashion او هذا اللقاء. ودبي بشكل عام هي بلد للتواصل وللأفكار الجديدة وبلد الفرص 100%. بس قديش كمان نحن بلد جديد يعني، او اللي نحن عم ننافس فيه، عم ننافس بلاد او ماركات عالمية صار لها سنين اطول. بس نحن كنا هون قبله مش بدبي عم بحكي انترناشونالي. سو انا البوينت انه قديش بتلاقي حالك وعم بتجربي توصلي للعالمية او محل معين to collaborate مع براندز يمكن عالمية. definitely كان عندي الفرص والحمد لله انه اجوني على مثل ما بيقولوا على عندي. صار 22 سنة بدبي بالامارات، وهيدا شيء ادفانتج كبير لانه وقتها نحن بلشنا كتير ناس ما كانوا موجودين بهيدا الفيلد، ان كان بالتصميم ولا الفاشن او يعني كانوا بينعدوا على الايدين. حتى الارتست اللي كانوا عايشين بدبي كان كل الارتست يجوا من برا. سو اليوم نحن عنا ادفانتج بهيدي الطريقة. البلد هون عطتنا كتير ونحن عم نعطيها أكيد. يعني تأوصل للعالمية within دبي إذا بدك وصلنا لها. يعني أنت اليوم بيجي عندك كتير ناس من برا اللي بتتعرف عليهم هون ما بيسهلك تتعرف عليهم لو كنت بلبنان أو حتى لو كنت بنيويورك أو يعني بكتير مدن بالعالم. اليوم تقعد بتساقب ما let's say انت انسان مثلا بتغني ما بعرف وين، وصلت على دبي عندي الشانس اني اتلاقى فيك. هلا يمكن انا محظوظه لانه صار زمان هون بعرف كتير ناس بيعرفوني. سو عندي يعني هالفابريك اوف سوسايتي اللي بتخليني اوصل لهالمحل. سو فيني اقول انه فيني عندي certain عالميه هون بالمنطقه وبدبي.
اكيد بحب اوصل لمحل اكتر، ويمكن عم بشتغل هيدا الشيء بس يمكن على مهلي. ما عندي بريشر ابدا بهاي الموضوع. بعرف انه الماركت تبعيتي مينلي هون بالخليج، لانه هيدي اللغه اللي بحكيها وهي اللغه اللي بيفهموها. متفقين على هذا الموضوع، وفي سبندينج كتير كبير بالمنطقه عنا. ليه بدي اروح لبرا؟ بروح لبرا للايمج اكيد، واذا بتصير اكيد I'll be more than happy. لهون بنرجع على الكولابوريشنز. كانوا كتير مهمين، لانه عملت كولابوريشنز مع كروتشياني، مع غوتشي، مع لوي فيتون، whether photography or حتى designs of items مع برناردو، كريستوف. كل هيدا تعطيك عالمية معينة. وأنا I'm grateful يعني، أكيد يعني كتير ممنونة من هالشي، لأنه وصلت على محل كتير ناس بيتمنوا يوصلوا له، يمكن بعد ما وصلوا له. بتأمل أنه أنا أقدر إلهم، يعني أعطي إلهام لبعض الأشخاص، أنه إذا بتشتغلوا وبتطولوا بالكم وبضلكم عم تشتغلوا وما بتحرقوا حالكم بسرعة، وميك ذا رايت ديسيجنز، اعملوا اللي بيناسبكم، لأنه وقت بتعمل هالشي الناس بيشوفوا هالشي فيك وبيجوا لعندك كرماله. ما فيك تكون all over the place يعني. أكيد. This is what I tried على القليل أنا أعمله، إن كان للبراند ولا on a personal level. طب قد ايه البراند هو بحد ذاته بيساعد؟ عم نحكي لانه بالعربي وهو very specific او من culture معين. قديش بتلاقي انه في لما قلت كلمة العالمية يمكن قصدي قد ايه باوروبا ممكن يحبوا هيدا البراند، حتى لو انه بهيدي الكاليغرافي اللي ما يمكن بيعرفوها او ما بيعرفوها. ليك مثل ما بنقول الناس اللي مسافرين كفاية أو قاريين كفاية إن كان على المنطقة، أو they're like travelers in general، يعني they have an open mind، حيحبوا شو بنعمل، يعني حيحبوا شو بعمل أنا، حيحبوا الكاليغرافي، حيحبوا العربي، لأنه هدول الأشخاص راسهم غير، يعني بيتقبلوا الشخص التاني. كل cultures. exactly. so ما في مشكلة هون، لأنه حتى هون بدبي في كتير مش عربي بيشتروا البراند تبعيتي. عندي كتير فرنسوية، عندي كتير أمريكان، عندي يعني بيحبوا هالشي، لأنه part مثل ما قلت أنت of the culture. شو بيصير بعدين برا هونيك شوي أصعب، يعني بدك تكون بمحل وين في community عربية، وين بيشتروا بالعربي. يس. وشغلة تانية نادين، قديش okay we can cut that part, it's fine يعني فينا ناخد هيدا. We have a noise sound a little bit or it's fine? Or it's it's the fridge. okay. بدي أسألك كمان عطول اللينك بين الارتست والبراند، ومرات بيكون بالبداية شغلة كتير مهمة ولازم يكفي، بس مرات بيصير صعب. وعطول أنا بقول إنه أفضل واحد يربط الايدنتيتي أو البرسوناليتي تبعه بالشغل اللي عم يعمله، إنه people will relate to the person as an artist. يعني أنا لما أعرف بالعربي بعرف نادين، بس كمان it will limit in a way commercially أو expanding wise بالانتشار وبيعطي ستريس كمان على الشخص انه هو يكون البي ار تبع البراند. he should be always available everywhere وناجح كشخص ما قادر يفصل بين الاثنين. مزبوط. definitely بتشوفني بظهر كتير و I network a lot وبروح على events وكله، بس بذات الوقت البرودكت تبعي 100% بعرف انه كتير منيح. ما عم بقول هالشي يعني مش لانه شايفه حالي، بس لانه في ارقام وفي اشخاص ما بعرفهم بيشتروا غراضي، وهيدا اللي بيخليني اقول انه definitely the product is very good. طبعا أضبط دايما الواحد يفصل، بس بذات الوقت ومنلاحظ خصوصا مع السوشيال ميديا اليوم انه اذا بشوف نادين شو لابسه شو عامله مثل ما قلت انت I relate. وقتا you relate you might love the brand but that doesn't mean you're gonna buy the brand. انا اللي بيشتروا من عندي في ناس ما بعرفهم ابدا، يعني وقتا بنشتغل على أناس on an online platform I have no clue who these people are. بعرف اوكي عندك السعودية، الكويت،
كل هيدول الدول واشخاص بيشتروا من عنا، بس شخصيا ما بعرفهم. So definitely your product needs to be impeccable and very good and دايما عندك شيء جديد ودايما your creativity is there تا البراند تمشي تا actually تعمل مصاري وتكفي حالها. يعني eventually أنا ما حدا اللي هون forever. بس بتلاقي انه صار هيدي الاندبندنسي صارت موجوده. يعني مثل واحد ربى ولد، عرفتي كيف؟ بس بهالولد بده يكبر واخر شيء يصير عنده his own personality ويكمل لحاله. وصلتي لهالستيج بالبراند بحد ذاته؟ definitely بالبراند بحد ذاتها ايه واصل لهيدا الشيء. I have no doubt about that. بس هلا كيف مثلا انا بدي انتقل من وين انا لمحل تاني؟ يعني اذا اليوم قررت انا بعد سنتين قرر ما اشتغل، مين بده يجي ياخد محلي؟ حدا من ولادي حيكون مهتم probably واحد منهم. بس even اذا هن قرروا يعملوا الكاريرز تبعونهم لازم يكون عندي انا succession plan in terms of like وين بدها تروح الشركة، ولاد خيي يمكن يجوا حدا منهم ياخدها. do I want to bring an investor؟ يعني أنا I think هلا بهيدي المرحلة بالنسبة لعمري، بالنسبة للوقت اللي قضيته مع البراند، ما بدي وقف شغل أكيد، لأنه ماني من الأشخاص اللي ما فيني أقعد ما أعمل شيء. لازم يا صور يا أشتغل يا أعمل creation يا أظهر يعني ما فيني أقعد بالبيت. definitely لازم أفكر بالستبس اللي جايين بعدين. شو بدي أعمل؟ أكيد حضلني on the design side of things، بس definitely ما بدي day to day hassle of things. يعني بعدني بلحق كتير أشياء، بعدني بلحق المعامل، بلحق الشباب بالمكتب which is great. بس هالمايكرو مانجمنت بدي شوي أطلع منه. ما هيدي مشكلة عند الكل. يعني شو؟ وخصوصا اي سمول بزنس هلا لهيك بدنا نكبرها. ايه بدها تكبر، بس فيها بتخلق لك مشكله تانية. لا اي بزنس، يعني انا بعاني من نفس الشيء، انه اوكي واحد بيشتغل على حاله بيعمل اسم، بعدين he needs to pass it into a bigger form او company. بس بنفس الوقت بدك تضلك محافظه على الكواليتي والايدنتيتي. وكل ما كبر البزنس بطريقة أو صرتي أنت بعيدة عنه، ممكن يعلى الريسك بهذا الشيء. وهي الشركات بتعاني منها، لأنه بتصير أنت خلقت البراند وأنت حاطة الباشن بهذا البراند. لما الكرييتر بيقرر إنه أوكي خلينا نشوفها تروح على السوق، بيصير اللي عم ياخد قرارات بياخدها على أساس أكتر كوميرشال وبتصعب. مش عم أقول ما بتنجح، بس بتصير أصعب. بس I think ساعتها بدك أنت تكون محضر حالك وتعرف exactly شو بدك بالستبس اللي جايين. بعدين بتقول مثلا أنا في أشياء ما حأتنازل عنها اللي هني 1 2 3، بتجيب شخص تاني تعملك أشياء تانية اللي أنت ما بدك تعملها. This is one step. The next step probably أوكي بدي خفف شغل، مين في يجي يعمل الشغل اللي أنا عم بشتغله؟ بتجيب هالشخص يشتغل معك 1 و2 قبل ما تسلمه. يعني this is I think the الأهون يمكن الأطول. أو بدك تحمل حالك وتقول أوكي هيدي البراند مش لإلي، خلاص نجيب investors نعطيهم إياها و they will know how to deal with it commercially. بياخدوها على العالمية، بياخدوها بيعملوا فيها، وأكيد حيعملوا فيها شيء، لأنه إذا أجوا لعندك تيشوفوا هيدا الشيء بيعرفوا البوتنشل تبعها، بيعرفوا أنه حتقدر تعمل كتير أكتر من هيك، وبحجمك أنت قادر تعمل هالقد، معهم هن يمكن تعمل أكتر. مزبوط. So it's a very long process أنه تفكر أنت بينك وبين حالك، تقعد وتقول شو بدي أعمل، شو بدي هيدا الشيء ولا هيدا الشيء، بدي هيدا ولا هيدا. يعني في كتير أخذ وعطا مع حالك. لأنه مثل ما قلت هيدا شيء ولد لك، يعني أنه ما فيك أوكي كبه بالماء وبتبرم ظهرك، لا كبه بالماء بدك تضلك عم تطلع عليه. مزبوط. أنه حتى ما يتغير الايدنتي السول تبعه ما يروح. السوشيال ميديا كمان طلعت كتير، عطت فرصة، خلينا نقول ما طلعت، عطت فرصة كتير لأشخاص وجنريشن. وانت قلتي انه انا صار لي زمان بدبي
وانا صار لي زمان بدبي، وبلشنا بالتراديشنال ميديا وبالتراديشنال هارد وورك. بس السوشيال ميديا عطت فرصة بشكل معين للأشخاص يبرزوا كتير، ومرات كانت مأزية لأشخاص تانيين إنه اختفوا عن الساحة أو اختفوا عن الماركت لأنه ما واكبوا أو لأنه ما عرفوا to jump in، كانوا قاعدين بالكومفورت زون تبعهم، ما يعني ما عدلوا ما زبطوا ما كانوا جريئين انه to expose themselves بهالطريقة اللي اول ما طلعت بالنسبة لنا كانت يا اما جريئة يا اما مش الكاركتر اللي معودين عليه، اذا كان بالكونتنت او ب how to present ourselves بهالموبايل مثلا. قديش انت لقيتي حالك استفدتي بالسوشيال ميديا او قدرتي تو ادابت، او قد ايه حسيتيها انه لا في خطوره علي، انا ممكن ديزاينر بكلمتين على تروح فايرل تعمل نيم وتستابلش هير سيلف فيري فاست، وكتير براندات صاروا انترناشونال السوشيال ميديا من ورا شغل صغير، يعني من ورا رشه ملح بايده. مش معناتها الاساس مش موجود، بس الفرصه بتكون فايرل بالسوشيال ميديا. قديش استفدتي من هالشيء انت؟ انا كنت كتير ريلاكتنت اول فتره نطلع على السوشيال ميديا، لانه اوريدي البراند تبعيتي كانت اوريدي كتير ناس عم بيقلدوها. بعدين قلت ما فيني ضلني يعني مخبيه حالي، I need to jump in and I did. بس اذا بتطلع ان كان على بالعربي ولا على نادين أنسو، الاثنين they're very conservative, they're out there. we grow slowly. يعني أنا صار لي قد إيه على السوشيال ميديا، عندي بس 55,000 على بالعربي. يعني لا اشتريت ولا بعت ولا جبت لايكس ولا شو اسمه. and these are true followers. eventually we'll get somewhere إذا بشتغل الماركتينج properly whatever, which probably we will be doing as well and spend more money on it. لأنه obviously كمان من وقت ما بلشت لهلا شفت رهيب. يعني قبل كنت تحط سوشيال ميديا يمشي حالك فاين، هلا لا، عندك الالجوريثم وبدك تسويها to post at this time ومتعبة و you have to sponsor. يعني أنا هلا مثلا هالجمعة I posted مثلا بالعربي we posted 3-4 أشياء ما في engagement. امبارح I posted قررت غير التايمينج of the post، عندي 9,000 أو 10,000 views على تبع. ما عم بفهم إنه قبل 200 وهلا 9,000 إنه what happened. Definitely we have to be on these platforms, and on my personal definitely I show the minimum. لأنه مثل ما قلت قبل people need to relate to you, people need to see you. and I realized which إذا بتطلع على السوشيال ميديا تبعي على الانستغرام long time back ما كنت تشوف صوري لإلي، كنت تشوف ما بعرف بيت بحر فنجان قهوة whatever inspired me or I liked or I saw beautiful which was fine. بس هلا اذا بحط كبايه مي لانه لقيتها حلوه بتاخد one like انه إنه people they want the person behind the not only the person. صاروا حشريين، صاروا it's just the person. صار في kind of an obsession about that which أنا at one point ما كنت يعني حابة هذا الشيء، بس obviously it is the trend and it's working and we get يعني بنصير كلنا لاحقين. وين البالانس تبعك بيرجع لإلك قد ايه بدك تفرجي على السوشيال ميديا، how much you want to share. بدك يعني مثلا انا جوزي ما بيطلع على السوشيال ميديا كتير، سو وقتها بحطه لانه بيجيني ناس انه بفكروني مش مجوزه، بحط هاشتاج هي اكزيستس كل العالم بيضحكوا بس ايه انه بعده موجود وهي وبعدنا مجوزين and it's fine. بس it doesn't have to be always everything out there. حتى اولادي مثلا من وقت لوقت اوكي عندي ولد بيلعب فوتبول بحطه يمكن أكتر لأنه to encourage him و to make people get to know him. بس دايماً a balance. أنا بقول بكل شيء لازم يكون في balance بحياة شيء بحياتك. يعني ما فيك تروح على to party all the time and not work. يعني you party all the time you work hard. كل شيء بتعمل رياضة ما فيك توقف totally. يعني كله بتوازن معين. I think أنا لإلي this is what works. مزبوط. بس هو مثل ما قلتي انتو people that they want to relate to the person سبب لأنه
حتى هيدا غير تفكير البراندز. صاروا اذا بدهم يعملوا اي اعلان بدهم يضطروا يجيبوا influencer who people relates to her or to him لأنه العالم شبعت content rigid أو staged polished at بس صار stage. السوشيال ميديا كمان stage sorry بس انه you see a lot of these influencers ما الكونتنت تبعهم مش انه inspiring at all بس they have the following. يعني I don't want to sound annoying بس انه نحن اليوم شو عم نفرجي ولادنا وشو عم نفرجي العالم انه some influencers ما عم يفرجوا شيء literally they're not bringing anything to the table بولا طريقة معينة. حتى when they advertise يعني صاروا هني محل advertising companies بدل البيلبورد صرتوا تطلع على الانستغرام. مزبوط. بس رح يتفلتروا بعتقد نديم يعني صرنا 5 سنين بنقول رح يتفلتر لانه طلعوا بالهايب وكان قبل الفولورز يعملوا فولو فور هيك فور فولو يعني فولو بس ليجمع فولورز ولا يجي اتنشن ومعظمهم اولاد وما بتعرفي قديش انت كمان اول شيء قديش ريل ثاني شيء مين الاشخاص اللي عاملين فولو واذا هن مثل ما قلت انه الالجوريثم تغير لسبب انه ما يعني there's no way انه ياخدوا يعني هالقد ياخدوا لايكس وهالقد يعني في محل معين ما معقول كل العالم تشوف هيدا الكونتنت يعني. not only that طلع بتشوف مثلا ممثلين بامريكا big actors ما عندهم the millions of followers اللي some of the influencers in the region or حتى in Europe have or حتى بأمريكا يعني and then you think on the psychological on the whatever you want to call it إنه وين رايح العالم you know it's all beautiful and nice and it's fun بس إنه وبعدين we spend a lot of times on our phones and this is not healthy. لهيك أنا عندي تليفون للإنستغرام تليفون للشغل so وقت بدي أفتح إنستغرام لهيك ما بيضلوا بين إيدي ولهيك ما بشوفه كل الوقت لأنه the minute it's there I'm gonna مزبوط go in وعندي شغل يعني كلنا تأثرنا كل العالم تأثرت يعني ما بس واحد عم يربط شوي صغير الاتنشن واللايكس والهيدا بالبراند أو بالنجاح وونس بنعمل كومباريزن وهالكومباريزن مش منا ساينتفك ومنا حقيقية سو ممكن نتأثر ممكن يكون واحد عم بيحس حاله انه I'm not doing good enough مع انه بتكون انت عم تعمل كتير افضل بس وممكن الاشخاص يكونوا عندهم followers عن جد في منهم كتير فيك يعني. اهم شيء اللي بدي اقوله انه اهم شيء نضلنا بعقلنا يعني نضلنا بالانس نضلنا يعني على الارض بحس في disconnection بالعالم it's sad. مر عليك شيء الNFTs فكرتي بشيء طالما هيك عم تفوتي بالموضوع طالما عم بتنهد طالما بدك تو تيك بريك ونكون شوي نرجع لا تراديشنال الامور اللي بتعنينا او يمكن تعودنا عليه بس ما هو it's a generation نادين. we have to adapt dive in معهم يعني. بس شو رأيك بالNFT لأنه NFT هلا عم فكر فيها عم طلع بالجولري الحلوة اللي لبستيها وهيك. I mean I can say it crossed my mind مش إنه شيء بس ما بعرف كتير عنها so ما بعرف in what sense بعرف إنه الماركت هلا they crash مش crash بس إنه نزل. So it's still in early stages. I wouldn't say حتى early stages لأنه صار في ناس عم يعملوا millions of dollars منها. ما بدي أقول عن حالي إنه I'm old fashioned. It is something to look at and definitely it's here to stay يعني مش حيروح يعني. بس لإلي لهلا ما بعرف if the opportunity comes and something interesting and nice that I can comprehend why not. بس إذا بتقلي مثلا نشتري an artwork اللي هو على ال NFT at this point I'm not ready لأنه بحب فوت على بيتي actually شوف الصورة على الحيط to enjoy it مش بدي فوت على الكمبيوتر أو على محل تاني إنه لا
بعدني ماني بهالمرحله. بعرف ما فتنا ما بلشنا حنوصل بالفيرتشوال وورلد. بعدين بصيري بس Exactly. ايه بس حدا يعمل الافاتار تبعه بده يلبس الجولري تبع نادين مظبوط. ساعتها بتعملي له which is fine. We'll do that. بس انه I want to live life now on this earth. and هلا يعني انجا ملحقين على اللي موجود على الارض هلا. بدنا نروح in virtual world. ماني اكيده. حتقلي انه بضلك تطلع على التليفون تبعك و already we're in halfway through that, which is true, but still there's so much to enjoy just walking on the street. مش بهالشو. منين بتاخدي الانسبيريشنز تبعولك؟ اوكي you have the soul is there, the culture, the origin is there. عم تاخديها من اللغة العربية أو من المسج اللي بدك توصليها for the other world مثل ما بلشت البراند بهاي المسج. قد ايه هذا الشيء empowering our culture and empowering the woman, and then how you get new inspiration and new design يعني حتى ما يضلوا بنفس اللوكات which is amazing. يعني you have a very strong identity, بس how do you change it, how do you هيك simplify it? So أول كم سنة كانوا دايماً very basic very classic. الحرف مثل ما هو. مع الوقت بتشوف يعني إذا بتطلع على هيدا الخاتم مثلاً بس حورجيك. so عندك something simple اللي هو حرف الجيم وعندك هيدا حرف الجيم. اوكي. so هيدول totally two different rings. هيدا ما فيك تشوف فيه الجيم. so الانسبيريشن is not only تتفرجي الحرف وهيك، بدك كمان مثل ما قلت انت تطلع منها شوي. so إذا اليوم أنا بدي to reach other markets و other people اللي اشتروا الجيم مثل هيك حابين يضلون بالعربي، شو فيني أنا what can I offer them? I have to think and I have to be more creative. I get inspired by when I travel وبطلع أشياء وبشوف art. I'm into that a lot. so all of this is great. It's a great world. It keeps my mind happening. بحط فكرة على الدفتر برجع لها بعد سنة بكون رسمتها هيك بخط خطين برجع لها وبرجع بطلع منها شيء. الأفولوشن تبع البراند من basic ل more abstract is one thing. بعدين القصص اللي الأغاني العربية الكلمات مثل حبك نار. أوكي حبك نار شو فيني أعمل فيها؟ فعملت a full collection كلها نار وبتطلع ما أنجأ بتلاقي كلمة حبك نار هي جاي بقلب الفليمز. so في inspiration في كتير بدنا نعطيه. definitely I want to stick to Arabic. يمكن أعمل غير أشياء كمان يعني as a creative ما بدك ضلك محل واحد. يعني عملنا عربي يمكن نعمل غير لغة يمكن نعمل غير ديزاين. في evolution للcreative mind. definitely the inspiration definitely comes from everywhere, from people, from something. معقول يكون قعدت أنا وياك حكينا هلأ قلت لي القهوة تمام يعني whatever بيضلهم براسي بحطهم وبيرجعوا بيصيروا eventually collections. I hope I inspire women. I hope I inspire a lot of people. I hope إنه في أشخاص يضل عندهم هالريليشن مع اللغة العربية. ما عم بقول إنه أنا لغتي توب يعني بتشوفني مرة حتى إنجليزي وماني ضليعة باللغة العربية أبداً، بس إنه بقول إنه هيدا الشيء لازم نحافظ عليه قد ما فينا يلا فورم أو طريقة أو شكل تيضلوا عايش. وطبعاً بالخليج بعد أكتر يمكن من غير موجود وعايش أكتر. موجود وعايش أكتر لأنه في احترام للغة وفي حب للغة وفي يعني تمسك بالكالتشر أكتر. إيه من غير محلات بالوطن العربي. بس بيوتيفول فتي بالحرف وعم بتفوتي بالمعنى. يعني هذا اللي رجعت يعني بحر هو بحد ذاته الكونسبت اللي عم بتفوتي فيه من الحرف للمعنى يعني عالم وخصوصا اللغة العربية. يعني ايه بعد ما فتنا بالشعر وما فتنا باغاني فيروز وما فتنا يعني اخذنا منه بالمعاني واللي بتعطي مومنتس. يعني أكيد. يعني في عالم بالجولري سوري قطعتك في عالم بالجولري the inspiration تبعهم من stones من شو بيعطوكي energy أو how it reflects on yourself or your soul
بس انت عم تفوتي بمحل كمان يونيك، ما كتار فاتوا فيه، اللي هو هالكلمة شو بتعني، هالكلمة شو بتعني لك كشخص، او قديش بتأثر عليك؟ يعني أنا من أول الأشخاص اللي اشتغلت بكلمة حب بالجولري بالعربي. أول كم قطعة كانوا غير الحرف كانت بحبك يا لبنان، لأنه من هيدي من الغنية أخدتها صرنا نعملها نكلسز، إنه ما كان حدا عاملها قبل، أو كلمة حب يعني معروف البراند بكلمة الحب غير الحرف. عندك كلمات مثل عزيمة، نور، الحياة، يعني كل هدول أسامي ومش أسامي، كلمات حلوين بيعطوك positivity وقلن معنى حلو. وليش بدي ألبس لايف؟ يعني أوكي بلبس لايف، حألبس لايف eventually whatever، بس عم بحكي إنه in general ليش لا. قد ايه البانديميك أثر على، مش على البزنس، على تعيد النظر بالابروتش، او قد ايه غير لك من نمط حياتك؟ يعني في ناس اثر عليهم بشكل كتير بوزيتيف، انا يعني او غير لنا مسار طريقتنا بالتعاطي بالامور. صرنا نقول انه هي فعلا انه كنا معودين عليها، مثلا ميتينجز مثلا صرنا نعملهم زوم كول. بدي بعد شوف الأشخاص، ما فينا نعمل زوم، بكرههم للزوم ميتينجز إلا إذا مضطرين. إذا حدا بفرنسا إيه أوكي بعمل زوم ميتينج، بس مثل ما قلت أنت أكيد أثرت علينا، أكيد ارتحنا أول فترة، بس بعدين إجت الفترة وين حسيت حالك مخنوق وصرت عايش بسجن يعني. وهيدا الشيء ما حبيته أبدا. بس ارتحت بكتير أشياء، إنه ما في إيفنتس ومش ضروري روح وسلم على العالم 3/4 ما بعرفها أو قلن هاي وما أحكي معهم أكتر من كلمة. حسيت التعاطي بين الأشخاص، يعني خليني يصير فكر إنه التعاطي بين الأشخاص تغير، لأنه منضلنا عم نركض. ما عم باخد وقتي معك وأقعد وأحكي معك وشوف عن جد شو أخبارك وشو عملت شو عم تشتغل. بتكون دينتي عندك والدين التاني عن شخص تاني عم بيقلي هاي، بقتشك بنص حديثك وبسلم تما تكون رود مع هيداك، بس أنا كنت رود معك. يعني كل هالقصص خلوني، يعني البانديميك وقعدت بالبيت وتضلك لحالك خلوني فكر بهدول الشغلات، وقلت وقتها اطلع من البانديميك ما حاعمل هالقصص. رجعت لقيت حالي انه لا، رجعنا كلنا ما كأنه تعلمنا شيء. رجعنا نظهر مثل ما كنا نظهر، رجعنا نركض مثل ما كنا نركض. هلا دفنتلي بروح اقل على المكتب، يعني مثلا قبل كنت روح بكير، هلا بفيق بدي اخد قهوتي، بدي اخد وقتي، ما بروح على المكتب للعشرة ونص 11، فيني ابقى للسبعة 8 whatever 6 5. بس لا، صار مثل ما قلت فيك تعمل اشياء كتير without physically انت تكون هني. هذا شيء حلو. بس بزيت الوقت اول ما خلص اللوك داون قلت لهم للشباب بالمكتب، قلت لهم راجعين على المكتب. تعاطي الشخص للشخص تاني، تكون حده يحكيك، الهيومن انتراكشن ضرورية اتليست لإلي. بس الشوك اللي عمل ريست معي، يعني صار فينا نعيد النظر بأشياء ما كانت ماشي مع الوقت، وكانت حاطتنا بمومنتوم ماشيين عليه، ويمكن ما كنا كتير مرتاحين فيه، بس انه خلص تعودنا وكان مأملنا استمرارية وكومفورت زون معينة. فلما بيجي شوك، والشوك بيكون خصوصا لما بيكون جماعي مش عليك شخصيا، فما بيأثر عليك نفسيا، لأنه بتعتبري إنه كلنا بالهوا. فبترجعي بتقولي بتعرف أنا مثلا بدي غير البزنس، صار عندي فرصة. قد ايه يعني كتير ناس عملوا هيك، كتير ناس عملوا هيك. ايه بس انا لا، انا بوضعي انا لقيت حالي لا، يمكن عم برسم اكتر. رجعت اشتغلت على الفوتوغرافي تبعي اللي كان صار 2 وشوي ما مقرب بصوبة. لقيت انه في كل يوم عندي وقت طبعا اخذت كتب وقريتهم اللي ما كنت عم لحق اعمل هالشي قبل. قلت لا، بدي اشتغل على الفوتوغرافي تبعيتي وما حيمرق نهار اتليست ما اعمل فيه شيء، يعني مش مقبول. حطيت لحالي مثل جول، قلت مش معقول لانه ما حدا كان عارف قد ايه معقول تقعد بالبيت. يعني اول شيء جمعتين شهر فاين، وقت صاروا اكثر من هيك قلت لا، يعني شكلها مطولة القصة، ما بدي هالوقت يروح دعان، بس اكيد ما بدي اركض.
يعني بقوم على مهلي، بقعد بالشمس، باخد قهوتي، كله هيدا، باخد كتابي بقراه، بفوت على استوديو بشتغل definitely. بس تبع هيدا الركض السريع مثل ما كنت عم تقول ما بعرف، هلا رجعنا له. يعني انا هلا رجعت له. بس نادين كمان قد ايه الواحد قادر يغير بمعنى كمان it's never too late. إذا أخذ قرار أنت عملتي بزنس كنت أو أول ما بلشتي passionate وبعدك passionate فيه. بس سؤالي هو يمكن لأي حدا عنده طموح أو للجنريشن اللي بده يعمل فكرة أو بزنس. إذا تايم بيلعب دور بيقدر يغير بأي وقت. واحد يمكن موضوع الكومفورت زون إنه أنا موظف تنقول وماني ما بدي اكسر هيدا الشيء لأنه أنا بخاف على حياتي أو بخاف اطلع بريسك معين وأنا شيء عم بعمله هلأ ما بحبه، بس أنا في شيء بدي أعمله بحبه بس ماني قادر. هون أنا قلت عن الكورونا إنه عملت لنا شوك وستوب لنقدر نغير حياتنا. وكتير ناس غيروا، كتير ناس غيروا حياتهم، وكتير ناس غيروا شغلهم، وكتير ناس اشتغلوا من البيت ولقوا أشياء تانية فيهم يعملوهم. قدي طلع ناس بلشت cooking classes أو طبخت بالبيت، إن كان شباب ولا بنات. صار الأونلاين هين، سو في كتير أشياء كان إذا عندك أفكار لإلها وقادر تطبقها على الأونلاين مشي حالها كتير منيح. طبعا إذا أنت عن اليوم عم تقبض معاش ومرتاح على حالك، أنا بقول what you need to do. الجنريشن هيدي الجديدة خلي وقت عجنب تقدر تعمل شي بتحبه. اليوم مش ضروري دغري نقول اوكي هيدا ما بحبه مثل ما 3/4 العالم بيعملوا، خلص ما بدي اياه، بشيله بكبه. ما بكون مزب، يعني ما بكون مرتبه، اي ما بكون مرتبه حالي، ولا حتى ان كان مصاري على جنب او افكار او بزنس بلان. ما تسالني عن بزنس بلان، ما بعرف عن هذا الشيء. بس عم بحكي ان جنرال انه انا كيف هيدول الستبس بدهم يجوا عندي. شيء من هيدا كله اذا بس براسي حطيته على ورقه وقلم بعرف شو بدي اعمل. انا بقول لهم دايما خلوا وقت لإلكن، اشتغلوا فيه لإلكن، وطبعا خلوا شغلكن اللي عم تقبضوا منه مصاري، جمعوا مصاري، وان parallel try. مش هيني ابدا، ما عم بقول هيني ابدا، بس وقتا انت بتحب شغلي حتعطيها من قلبك. وقتا بتعطيها من قلبك الا ما ربنا يفتح بوجهك at one point or the other. يعني شي بتعطيها القد منك، بتعطي الانرجي تبعيتك المنيحه، بده يزبط بشي محل. اذا ما قدرت انت تشيله كله او تعمله انت لحالك، ما بتعرف مين بيجي على الطريق وبيقول لك خليني اتشارك معك، او انا فيني اعمل لك هالشي، انت عامل هالشي. مزبوط. وقت بتطلع على البوزيتيف بيصير. وكيب ذا هارد ورك ديفنتلي. ما في شيء بيصير يعني ليل. الناس كتير بيقولوا لك انا بدي يصير ما بعرف شو هيدا عمل هيك بيومين وطلع وصار عنده فولورز وصار عنده $1,000,000. طب هيدول they are few. قدين نحن على الارض ملايين. so وقت بتقول 1 2 3 4 5 20 مليون، ما عندك قديه. so the ratio is not, so it's not about that success, which is great, it's inspiring. خليك عم تكون مفكر هيك، بس that doesn't happen overnight for everyone. نادين يعني انت inspiration. توب 50 وومن انتخبوك. شو ارجع لي لي اسالك اياها. اذا عم نحكي على الاووردز، كنا عم نحكي اخذت الامي اووردز، عرب وومن اووردز، قبلها اخذت امريتس وومن اووردز، جراتيا اووردز. شو حافظهم نادين؟ انا ما مش ضروري، بس هيك عم كبهم بما انه نحن نكون على الهوا so people might as well get to know that. It's always nice to be recognized, and for whatever يعني reason, whether creativity or being an entrepreneur, starting a business, inspiring people, inspiring women, supporting people, supporting women, anyone. It's good to have that, and if I inspire يعني كتر خير الله. بقول إذا أنا قدرت أعطي شيء صغير لغير أشخاص بكون يعني I'm blessed. Yeah.
That's amazing. وقد ايه في new generations reaching out for you for ideas for help for في definitely we get a lot on social media. وقتها بشوف ناس بيقولوا لي oh my god you're so inspirational. بطلع هيك بقول okay. I know I don't consider myself that, but because I hear it, I need to kind of own it, which sometimes you don't do that. It's ماني من الأشخاص اللي أخذوا الفيم or يعني ومشوا فيها. بعدهم إجري pretty much على الأرض، ولو بدي أتغير كنت تغيرت. وهذا الشيء بخليني فخورة إنه كيف أهلي ربوني، كيف أنا you definitely own it. بتأمل إنه بكون in that sense كمان I inspire people إنه يضلون humble، إنه no matter whatever it is إنه ما حدا ياخد معه شيء. You are an inspiration for a lot of women, Arab women in the region and in the world. Nadine, thank you so much for coming to my podcast. كتير انبسطت فيكي Thank you إلك. وانا نعمل فوتوشوت soon. يلا I need new portrait please مع الخواتم والقصة وحكاية. Exactly. Thank you so much. فاضي هلا؟ لا هلا صعب شوي. Okay, see you. Thank you. Thanks حياتي. Bye.